شو هي؟ شو اسمها؟ جمالها وأناقتها. يا الله. ايفا، مدينة تركية تضع رجلا في آسيا ورجلا بأوروبا، شو هي؟ هي كتير مشهورة. اسطنبول. اسطنبول. يزن، مدينة فلسطينية تنام في حضن جبلين عيبال وجرزيم، وتشتهر بأكلة حلو باسمها. نابلس. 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 صح. ايفا، مدينة يابانية كانت العاصمة قديما واسمها يشبه اسم العاصمة الحالية طوكيو، شو اسمها؟ خليه للجمهور. رح أعطيك 3 احتمالات ونتركه طب للجمهور. أعطيني احتمال. كوتيو، كوتو، بوتو. كوتيو. خلينا نتركه للجمهور، ما راح أعطيك طيب الجواب. okay. مدينة مصرية بناها جوهر الصقلي لتكون قاهرة للأعداء، فما هي؟ اسمها مسمى القاهرة. اسمها مسمى، صح. إيفا، مدينة برازيلية تشتهر بوجود تمثال المسيح الفادي فوق جبل مرتفع جدا، بتعرف شو اسمه؟ الإكوادور. لا، خلينا نتركه للجمهور. مدينة سورية تلقب بقلب العروبة النابض. دمشق. مدينة إيطالية الشوارع فيها عبارة عن ماء والقوارب هن السيارات. البندقية. البندقية، بتعرف شو اسمها؟ فينيسيا. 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 مدينة سعودية هي قبلة المسلمين لا يدخلها إلا المسلمون، فما هي؟ مكة المكرمة. صح. مدينة صينية فيها سور طويل جدا، هو الوحيد الذي يرى من الفضاء، معروفة. بكين. سور الصين العظيم. سور الصين العظيم. تمام. مدينة لبنانية كانت تسمى سويسرا الشرق، جمالها وأناقتها. يا الله. طيب شاطر، دورك. مدينة إيطالية مشهورة بالبيتزا وبركان فيزوف، بتعرفي شو اسمها؟ نابولي. نابولي. مدينة مغربية تلقب ببهجة الجنوب وكل بيوتها بلون النخيل الحمراء. ما بعرف، في خيارات؟ اتركوا للجمهور. اتركي للجمهور. تمام. مدينة فرنسية تعرف بمدينة الأنوار ورمزها برج حديدي كبير. باريس. باريس. مدينة عراقية بناها الخليفة المنصور، شو المدينة اللي لقبت بدار السلام؟ بغداد. بغداد، صح. مدينة إيطالية فيها دولة صغيرة جدا بقلبها، يعني بتعرفي شو هي؟ في خيارات؟ ما في، لأنه كتير سهلة. روما. بقلبها في دولة الفاتيكان. روما. روما، صح. مدينة أردنية منحوتة بالكامل بقلب الصخر، داخل الصخر، والصخر لونه وردي، وهي اسمها على اسم ملكة. بترا. بترا، صح. مدينة بريطانية فيها ساعة شهيرة جدا، يعرف يعني العالم كله بيعرفها، بيعرف الوقت. بيج بن. بيج بن. شو توقيتها؟ شو توقيتها؟ شو يسمى؟ توقيت شو؟ هي أنو توقيت ماشي؟ لندن. خلينا نتركها للجمهور. نتركها للجمهور، okay. للجمهور. مدينة سودانية بيلتقي عندها النيلان اللي هو الأبيض والأزرق ليصبحوا نهرا واحد، يعني بيصيروا النهرين نهر واحد. خرطوم. خرطوم، صح. مدينة أمريكية فيها تمثال ضخم كان هدية من فرنسا بمناسبة الاستقلال، كلياتنا بنعرفه، تمثال شو اسمه؟ حرية. تمثال الحرية. بتعرفي وين موجود، بأنه مدينة؟ لوس أنجلوس. لا. لوس أنجلوس. خلي الجمهور يقول لنا بأنه مدينة. okay. مدينة ليبية تسمى عروس البحر المتوسط، شو هي؟ طرابلس. طرابلس.